وهلا والله guys، كلكم طلبتوا مني اسوي حساب بنت مغرورة، فأنا سويت. ما ادري ليش اجى عبالي هذا الاسم وهاي الصورة، ما بعرف، لا تسألوني please. طيب اول اشي رح نسوي، رح افرجيكم الفيديو بعد لما امنتجه وانزله، لانه انا عندي فيديو بس بيحتاج شوية مونتاج. okay انا نزلته صار لي شوي بس نسيت افرجيه لكم، واجاني مشترك ما اعرف مين، وهذا هو. التصميم على قد حاله شوية لاني ما بعرف امنتج اصمم يعني. فالحين راح نسوي واحد ثاني وبوريكم النتيجة بكرة، ما اعرف صراحة. بس تحملوني شوي بهذا الفيديو عشان صوتي عندي برد. okay فالحين بفرجيكم وانا عم امنتج الفيديو الثاني. okay بندخل هون. باخذ هذه واخليها هيك طويلة 15 ثانية بس، بحطها هون وهيك. فبحط اغنية. هاي هي. okay بكتب تعريف وهيك، باقي كل اللي انا راح اكتبه الوهمي. العمري طبعا مو 16. استحملوني شوي معلش. طبعا انا اسمي مش سيلين، انا اسمي ملاك، بس هذا اخترعت اسم يعني واجى في بالي لانه قريب من لقبي، لقبي سيليا او سيليا، فهو قريب شوي فانا اخترته. بسوي مثلا شو وصفي، بما اني سويت حساب بنت مغرورة وهيك راح اكتب وصفي مغرورة. شوفوا انا عندي كتير ايموجيات، بحس اذا انا حطيت اغنية جونكوك بحط هذا الايموجي مع هذا، او شو، او هذا، لا مش هذا، هذا صغرها شوي هيك وبعدين بنكبرها. وايش كمان في اشي كمان لازم نكتبه او لا؟ ما اتوقع صراحة. يلا خلينا ننزله. ف خليني اعمل اشي كمان، لحظة، طلع فوق، طلع، طلع هيك، بكتب ستايلي أنيق وفخم أسود أسود بس، بكتب لونه أسود لأني فعلا بلبس أسود بس وما عندي إشي أحطه هيك لونه أسود، أو مش لازم اللون، إيش يعني. نحطه هون ستايلي. بنحط حقوقي. ما أعرف ليش أصلا ما حدا يسرق هذه الفيديوهات، بس ما أعرف. بحط بكتب سيلين، بشيل، أنا لازم أكتب سيلين بالزغرفة. شو ها؟ بعمل هاد مثل ما عملت، راح أصغره أحطه فوق. بكتب هلأ مثلا explore دعم like بلاك بينك. إيش دخل بتس المفروض cute funny، إيش دخل؟ ما في بتس، أغنية بتس المفروض BTS. اعذروني أنا بقول بتس، ما أعرف، أحب أقول كده، مو BTS، بتس على طول على طول. فبنكتب BTS. okay، و إيش دخل؟ إيش دخل؟ okay يلا. okay هذا كيف انفتح عندي المنتدى؟ لا ما لاحظت. هيدا هو. يلا بننتظر يوم او اقل، يعني 12 ساعة هيك، يعني قليل وبنرجع. bye. يلا ال feed نزل، بوريكم الفيديو قبل. In motion in 3D. okay هذا هو. يلا بننتظر يوم وبرجع اشوف الدعم. okay هذا اللي صار، انا رديت عليهم كلهم، انا هيك بس. I wanna see ya in motion in 3D. يلا نشوف هذا. أحس شعره مزيت. إيش دخل؟ عم أقول لك أنا مغرورة وكذا تقولي أحس شعره مزيت. وش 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 أنت من وين جاي؟ وبس والله يعني يا جماعة، بس أحس يمكن بجيكم بكرة إذا لسه في دعم تاني بكرة راح أفرجيكم، بس أحس راح أكشف نفسي، ما أدري ليه.